السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، عرفتي في هاد البرد هذا اما تقدرش تحرك من بلاصتك وما تقدرش وقول باز حنا مقرعين. وتحياتي للناس القرى. عرفتي راه باش تقرع في هاد البرد هذا، وعرفتي كتحس بواحد الثلج بواحد البرد، والله ما تقدر تخرج شي بلاصة ولا تقدر تخرج. زعما كان الله يحسن العون الناس اللي مساكن كيباتوا في هاد البرد هذا وكيباتوا في الزرقاء، الله يحسن لهم العون والله يكون معاهم. والله العظيم انسان كتلقاه في دارو والبرد، عرفتي واحد كيتغطى بكاشه كيدير يضربها من هكا يعاودها من هكا ولا الحاشية هذه هي، وكيتغمغم وهكاك وكيدخل البرد. تقول ملي كيجي هذا البرد هذا؟ ولكن الحمد لله على كل شيء. حنا اللي جات حنا ضعاف، اللي جات كضرنا. على هادشي هذا الانسان يحاول يتهلا في صحته وما عنده ما يخرج يدير في هذا البرد هذا. الواحد هو يدخل يتكمد في دارو، اما داك خرج بالليل راه والو كيجيب غير مشاكل. والله يدير الخير لاي واحد والله يسهل. تحياتي للرجال، واللي حداه شي واحد مسكين بايت في البرد ولا شي حاجة يحاول يضيبانيه ويحاول يتهلا فيه. تحياتي للرجال اللي كيتهلاو في الرجال.